بشار مستخبي فين دلوقتي؟ وامتى هيتسلم؟ اخر ظهور لبشار الاسد كان في 1 ديسمبر لما قابل وزير خارجيه ايران عشان يتفقوا على قمع المعارضه، من بعدها محدش شافه، لكن في تقرير صدر من وول ستريت جورنال بيقول ان مصر والاردن كلموا الاسد ونصحوه انه يهرب لان مصيره محتوم. نيويورك تايمز قالت ان بشار ساب دمشق وراح مكان غير معروف، وان في نفس الوقت اللي المتمردين تمكنوا فيه من حمص اتلاحظت طياره خرجت من مطار دمشق متجهه للشرق ناحيه حدود العراق، لكن الطياره غيرت اتجاهها وراحت في الاتجاه المعاكس بعد ما اقلعت، وبعدها باقل من ساعه فقدت الاشاره. بيتوقع ان دي تكون الطياره اللي خرج بيها بشار. بعض الشائعات بتقول ان ده معناه ان تم اسقاط الطياره، لكن الارجح انه تعطل عشان يفضل في مكان مجهول. حتى لو مصر والاردن نصحوه بانه يخرج على اهم حليف ليه من بدايه الحرب الاهليه وهي موسكو. في تقارير تانية بتقول انه هيروح طهران، لكن يخرج تقرير من وكاله الانباء الروسيه يحسم الجدل ويقول ان بشار الاسد في موسكو وتم منحه اللجوء هو وعيلته لاسباب انسانيه. عشنا وشفناك لاجئ يا بشار. طيب ايه الامل لبشار؟ موسكو ولا طهران؟ مين اللي مش ممكن في يوم يسلمه؟ الحقيقه ان دعم موسكو كان مشروط بحمايه مصالحها في المنطقه، ولو في احتماليه ان حد فيهم يضعف قدام الضغط الدولي لتسليم المجرم للمحاكمه فهي روسيا. طبعا ده احتمال ضعيف، لكن ايران تحالفها كان اقدم واطول مع الاسد لانها اعتبرته جزء اساسي من مشروعها الاقليمي لمواجهه السنه في المنطقه. الصراحه مش عارف ده هيفضل الموقف بعد تسريبات ايميلاته الاخيره ولا ايه. على العموم بنتمنى من كل قلبنا ان ربنا يوقعه في شر اعماله وتكون موسكو هي الاختيار الخاطئ ويتسلم للمحاكمه اللي بالتاكيد هتكون اهون بكتير قوي من محاكمه الاخره.